عالتلفاز قاعد انا وعيالي، وطلع واحد معمم سولف قبالي، قال على التظاهر ذولا بعثيين، على الخضراء طفرة وسورها العالي، غايتهم دمار الدولة والفرهود، لأن شافوا نجاح الساسة متوالي، وانا ترخصت من القعد وياي وبوجهه رقعته فردة عالي. عالتلفاز قاعد انا وعيالي، وطلع واحد معمم سولف قبالي، قال على التظاهر ذولا بعثيين، الخضراء طفرة وسورها العالي، غايتهم دمار الدولة والفرهود، لأن شافوا نجاح الساسة متوالي، وانا ترخصت من القعد وياي وبوجهه رقعته فردة عالي. ذبوها العمايم يا ولد سفيان، دمرتوا البلد والدين واحوالي، فرهدتوا العراق من العرض للطول، بعمامة محمد فرهدت مالي. تلفيق وكذب كل الفضائيات، كل من عنده بث يمجد الوالي، ما استثني واحد من بني العباس، كل احزابهم قيطان بسطالي. عذرا من بعض تعبيري بالكلمات، لكن مستواهم هذا ونعرفه. بالكرادة قاعد ذاك ابو النسوان، والشعب بحواسم ساكن وغرفة، مو ذنب التكبر والخيانة البيه، من أكل الحرام تكونت نطفة، وطلع هذا الحثالة وصار اسمه فلان، إيران الصنع من موت اللي كرفة. عذرا من بعض تعبيري بالكلمات، لكن مستواهم هذا ونعرفه. بالكرادة قاعد ذاك ابو النسوان، والشعب الحواسم ساكن وغرفة، مو ذنب التكبر والخيانة البي، من أكل الحرام تكونت نطفة، وطلع هذا الحثالة وصار اسمه فلان، إيران الصنع من موت اللي كرفة. يا هيبة البقت يا دولة يا حكام، شو نص الشواذ تقلد الهرفة، وتبوس بدين الذبحة وأطفال، من هاي النماذج أسسوا خلفة. الظاهر نعم ما دام اريد اصلاح، وما عوف الوطن للجاي عالسرفة، ما اترك طريقي وعهد حتى الموت، كل جمعة التجي ويا حزابكم وقفة، كل جمعة التجي ويا حزابكم وقفة.